لو مت حالا هتزعل عشان مت ولا هتفرح عشان ما عشتش؟ ما تقدرش تكسر قلب مكسور، ما تعرفش تحب قلب غبي، ما تفكرش تنسى شخص بتحبه، تفكيرك في شخص نسيك معادلة مش عادلة، حد اختار انه ما يختاركش فليه لسه بتفكر؟ شغلة بالك دي حاجة مش ببلاش عشان تقضيها على راحتك. جرب تحط نفسك مكان اللي اذاك، فكر بنفس طريقته معاك، تخيل اكتر. اهلا وسهلا بيك في العالم الحقيقي. كفايه اقناع النفس انها صح عشان الغلط مش مقدور على تركه. في حفله اشفاقك على نفسك كلهم ضحكوا عليك وسابوك في الحفله لوحدك. الوضع مأساوي عشان انت عايز كده، بس المأساة نفسها مش متأكدة انها عايزاك. حزنك بوخ، محدش مهتم عشان كله اهتم مرة قبل كده وانت ما اهتمتش باهتمامهم. حبيت فقرة اهتمامهم بيك فحبيت الفقرة تطول، ما خدتش بالك ان هم بشر زيك محتاجين نفس احتياجاتك. لومت غيرك لحد ما نسيت غلطتك. الاعتراف بالذنب أسوأ خطيئة. اتعلم الاكتفاء بنفسك، ادرس ازاي تكون لوحدك من غير ما تسقط. عمال بتعيد نفس الحلقة كل مرة، التاريخ بيتغير في النتيجة بس نفس اليوم بيتعاد. ده الوقت اللي قلبك بيدق فيه من غير وعي بالمرة، ده الوقت اللي بتقع فيه وما بتطلبش مساعدة، ده الوقت اللي بتنسى فيه ماهية الوقت وما بتهتمش بالمنطق. حبينا بعض بدري، اتعرفنا على بعض متأخر، اكتشفنا بعض فجأة والمفاجأة ما كانتش سارة. انا مهما اتخدعت فيك مش هحب افهم الخدعة، الحقيقة الصدمة معاك بتبقى مفاجأة. احنا اللي بتخاف مننا، احنا اللي ما بتقدرش علينا فبكل سهولة بتختار انك تعدينا. احنا الجانب السيء من القصة، احنا الاشرار في الحدوتة، احنا لما بنتأسف مش بنتصدق ولما نلوم ما بنتسمعش. انا المظلوم في شكل ظالم، انا العاطل واخد اشغال مدى الحياة، انا المتكسر واخد شكل متفائل، وانا المتشوه بطلت ابص لنفسي في المراية. خلصت الحكاية.